لوحتنا لليوم أو لون أمسيتنا لليوم هو لون لوحات الفنان التشكيلي المصري عياد النمر. نحن اليوم معنا هون لوحة من لوحاته، هي أعمال الفنان عياد النمر تتميز بغرازة فنه واستخدامه لكافة المواد والألوان بأعماله، ولا يلتزم بقواعد ومساحات الرسم، ويصوغ لوحاته ببراعة. المؤسسة بتقتني 19 عمل من أعماله، وخلال الأمسية نحن عاملين معرض بتكون من 6 من لوحاته، بتقدروا تحضروها بأول الأمسية. أما عن صوت أمسيتنا فهي صوت الفنانة هنا ملحس. هنا هي مغنية وكاتبة أغاني أردنية، تؤدي أغاني مستقلة ومعاصرة باللغة العربية والإنجليزية. قامت على مشروعها الفني الفريد وساهمت في رفد الفن المستقل، وأسست منصة فنية بلافيش لتقدم عروض موسيقية مميزة ودعم هذا المشروع من مؤسسة عبد الحميد شومان. بنرحب الآن بالفنانة هنا ملحس، وبنتمنى تقضوا وقت ممتع. بس بدي أخبركم بتخلل الأمسية مساحة فنية للرسم مستوحى من طبعا الفنانة هنا ملحس، عاملين لها اللوحة، فرح يكون إشي مميز اللي حابب يشارك في هاي المساحة. وشكرا، تفضلي. خطواتها بتحرك المسكون، رقص الساعة إيقاع مفتون، كأنه رواية بدون نهاية في قلب مسكون. يا را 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 را، يا را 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 را، يا را را. مهما تتأمل تنساني، صدى صوتي بيضله يعيد وانت بعيد، وانت بعيد. يا را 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 را، كيف تاخدني بترجعني وين ما تكون، كل دقة صارت رقصة، خطواتها بتحرك المسكون. رقص الساعة إيقاع مفتون، كأنه رواية بدون نهاية في قلب مسكون. يا را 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 را، يا را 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 را، يا را را. مساء الخير عمان، أنا اسمي هنا ملحس وشكرا لحضوركم. شاء الله تستمتعوا بالأمسية الموسيقية. الأغنية اللي عزفتها هلأ اسمها قلب مسكون. الأغنية اللي جاي هي رسالة للوقت، كأنه الوقت شخص. اسم الأغنية A Letter to Time. I'm tired of running, I can't keep up, you move so fast, and yet you stand so still in the shadows. Now I move in parallel, but it can't end like this. Tell me all the things that I should know before I die. Gently lay me down on sacred ground beneath the sky. Ooh, my heart is open. Ooh, I feel momentum. Ooh, I've crossed this ocean. Ooh, just help me understand. I'm tired of running, I don't believe in all the lies. We used to hide our fears, and I'm ready to understand what you reveal and what I just can't see. Tell me all the things that I should know before I die. Gently lay me down on sacred ground beneath the sky. Ooh, my heart is open. Ooh, I feel momentum. Ooh, I'll cross this ocean. Ooh, just help me understand. شكرا. بما انه احنا هلا عم نستمتع بوقت الغروب، بدي اعزف لكم اغنية اسمها Brand New. الأغنية بتحكي عن بدايات الشعور بالحب، والأغنية بتبدأ بالكلمات You are the sunset and I am the sky. فعشان نلحق الغروب قررت أشاركها بهذا الوقت. طلع المنظر اللي بجنن ورانا. مؤسسة شومان، شكراً كثير على أنكم رجعتوا الأمسيات الموسيقية. زقفة للمؤسسة. You are the sunset and I am the sky. You steal my colors to be the moon to my night. I catch my breath when you leaning past all the lessons learned and all reasoning, like small town eyes, big city lights. I move back in time and I miss all the signs that lead me back to you. This love feels so brand new. عم بلاحظ ورا عم تعطونا rhythm section كثير حلو. إذا بتقدروا كلكم تشاركوهم. عمر تفرجيهم، تعطيهم فكرة. أيوة، أو تا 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 تا. Dance me to where it all stands still. Anticipation reels me in. I've got a box to put this all in, but memories fade when you live them again. هلا حولوا هاي لزقفة. Like small town eyes, big city lights. I move back in time and I miss all the signs that lead me back to you. This love feels so brand new. حابة أستضيف زميلي إذا موجود، حلمي فني. إذا مش موجود نبدأ بأغنية تانية. تمام. Like sunrise. أعطينا هيك شوية finger picking نشوف. الأغنية هاي اسمها Next Sunrise. لما تحسوا بشعور، علاقة الإنسان بالوقت كتير معقدة. لما تحسوا بالشعور إنه مستمتعين بالوقت، بدكم تاخذوا الوقت بإيدكم، توقفوه وتمدوا هذا الشعور لقد ما بتقدروا. فالأغنية بتحكي I'll show you how to stop time and make it feel like the whole world is on your side. I'll show you how to stop time, make it feel like the whole world is on your side. Live your nights just like the next sunrise is a surprise every time. If I could learn how to hold time in my hands and take control, I would show you how How to suspend this life long enough to reveal what's real. So don't waste any more time. Find your peace of mind and use your will. Let it slow you down just enough to feel all the pain that will let you heal. I'll show you how to stop time and make it feel like the whole world was on your side. Live your nights just like the next sunrise is a surprise every time. There's nothing that you can't will into motion. Just keep your heart open and try not to hold back all your emotion. 'Cause we all are broken, you know how quickly this life leads up the time. Year by year, so hold on to the things that make you feel young enough to forget you're here. I'll show you how to stop time, make it feel like the whole world was on your side. Live your nights just like the next sunrise is a surprise every time. I'll show you. I'll show you. حلمي جعبالك تعزف إشي معي ما عزفته من قبل؟ عادي. اسم الأغنية تروح. حد بعرف أغنية تروح ليزن روسان؟ عم بنطوا فوق. حلمي نجرب. تروح تنساني بترجاك يا ملاك، تشغلني تهواني تهملني من دنياك. انت تروح تنساني بترجاك يا ملاك، تشغلني تهواني تهملني من دنياك. بترجاك يا ملاك، كنت أترجاك يا ملاك. إلك دينك إلي ديني، لو تنسى كل شي وتضمني ونعيش نحلم. كنت أترجاك يا ملاك. شكرا. رح ناخد break صغير لفترة الأذان. الجمهور، انتو يا بتستحوا يا كتير بتستمتعوا بالموسيقى. شكرا حلوين. طيب للي ما بيعرفني، أنا اسمي هنا ملحس وعم بشارك معكم أغاني قديمة وجديدة. أنا طلعت ألبوم اسمه ناسي، عم بشارككم بأغاني من هذا الألبوم، منها قلب مسكون، منها Letter to Time، Brand New. شكرا، الله ينور عليك. في أغاني جديدة رح أشارككم فيها طلعتها هاي السنة، حابين تسمعوها لأنه حاطيتها بالست معي. سوينا مش كفر، خلينا نحكي زي نسخة جديدة لأغنية يا مسافر وحدك لمحمد عبد الوهاب، بس بلمسة كثير عصرية. وحابة أعرفكم على المنتج اللي أنتج الأغنية معاي، عمرو الشوملي. والأغنية الثانية الجديدة اللي طلعتها اسمها مزار، برضه رح تكون بالست. وفي أغنية ما طلعت لسه، حابين تسمعوها؟ طيب شو وضعكم مع الرقص؟ رح تقوموا ترقصوا ولا تزقفوا؟ عادي، إذا زقفة عادي يعني، بس احكوا لي عشان أكون معاكم. الاثنين، تمام. طيب حابين تسألوا أي سؤال؟ الجمهور كله من عمان. في سؤال؟ وين درست موسيقى؟ حد بنسى هذا السؤال؟ بديت دراستي بالمعهد الوطني للموسيقى هون بالأردن، بس قررت ألف أغاني من وأنا عمري صغيرة، وأمي موجودة بالجمهور كانت تدعمني كثير. كنت أهلكها بالأغاني، أوه ماما اسمع هالأغنية. وين بابا؟ بابا أبوي إجى على الحفلة. هاي بدها زقفة لأنه كثير مشغول. وهلأ صرت متوترة شوي. جاهزين للست الثاني؟ هاي أغنية عن السفر. You haven't said all you wanted to say. You left it all and drove away. Light up your brain and trace all of the pathways inside your head. Tell yourself it will all get better with dreams and lovers and hidden letters. Morning comes. Does it fade when you hold it in after all this time? Tell me where you've been. Light up your brain and trace all of the pathways inside your head. Tell yourself it will all get better with dreams and lovers and hidden letters. Morning comes and you try to measure the rising suns you've been chasing after. Light up your brain and trace all of the pathways inside your head. Watch them transform just to mirror the highways inside your head. Tell yourself it will all get better. Ooh, ooh, ooh. كنت بأول حفلة إلي بالسعودية الأسبوع الماضي، فعزفت لهم الأغنية هاي وقلت لهم الأغنية عن السفر. كنت أسافر كثير، بعدين استقريت بالأردن لأنه حسيت في سبب إني أكون هون جزء من المجتمع والمسرح الفني العربي، وكثير فخورة إني أكون جزء من هذا الموسيقى المستقلة، الموسيقى المبدلة بالعالم العربي وخصوصاً بالأردن. وبشكر المؤسسة لدعمها لكل المشاريع الفنية اللي بتطلع من للفنانين، فشكراً كثير. بس أنا بديت قصتي، بدي أحكي لكم إشي وصفيت محل تاني. زي أبوي لما بحكي قصة ببدأ من هون بصفي بآخر الدنيا. الهدف من الأغنية إنه عم بحكي للجمهور إنه الأغنية اللي غنيتها Light Up Your Brain عن السفر. بعدين قلت أو it might be about self-denial. أخذت رأي الجمهور السعودي، بدي أخذ رأيكم. هو الأغنية عن السفر وصعوبة السفر ولا إنه self denial؟ عمر، إيش ال self denial بالعربي؟ ال؟ طيب شو رأيكم؟ التنين. وانت يعني expert ف وصراحة لاحظت انه therapy session كانت حفلة جدة. بما انه عم نحكي عن موضوع السفر، بدي احكي لكم سبب اختيارنا انا وعمر لاغنية يا مسافر وحدك، انه نعيد انتاجها وتوزيعها، لانه الفنان محمد عبد الوهاب كان من أول أو هو أول مؤلف موسيقي عربي دمج ما بين الموسيقى الغربية والموسيقى الشرقية، وكان في انتقاد كبير بوقتها، بس هو زي غير المشهد الموسيقي بهاي الحركة. فإحنا حاولنا زي نحكي له شكراً وناخذ خطوات مثل هذه الخطوات. طبعاً صغيرة بالنسبة للخطوات الكبيرة، بس كل خطوة صغيرة بتأدي لإشي أكبر. إن شاء الله تعجبكم. يا مسافر وحدك، يا مسافر وحدك وفايتني، ليه تبعد عني، ليه تبعد عني وتشغلني. يا مسافر وحدك، يا مسافر وحدك وفايتني، ليه تبعد عني، ليه تبعد عني وتشغلني. خايف للغربة تحلالك والبعد غير أحوالك، خليني دايما دايما على بالك، دعنيا دموعها دموعها بتتكلم، دعنيا دموعها دموعها بتتكلم. يا مسافر وحدك وفايتني، ليه تبعد عني، ليه تبعد عني وتشغلني. إذا عجبتكم اسمعوها أونلاين، اشتغلنا عليها أنا وعمر كثير كثير انبسطنا. الشغل الأغنية يعني بتجنن، فإن شاء الله عجبتكم النسخة الجديدة. تمام. This love that surrounds us is sad, thin and reckless as we battle our demons and run out of reasons. We bargain for time without conviction, just long enough to find a sad, thin and reckless addiction. Here we are in lockdown, charged and confined. If you try to prove my innocence, I won't pay you back in kind. If you choose to walk away, I'll take it as a sign. This love that surrounds us is sad, thin and reckless as we battle our demons and run out of reasons. We bargain for time without conviction, just long enough to find a sad, thin and reckless. شكرا. إذا أي حد من الجمهور حابب يولع الباقي تفضل. شكرا لمهندس الصوت، مهندسين الصوت. حابة بس أطلب نرفع البيانو شوي بال monitor. هاي أغنية cover لفنان اسمه Hozier. I still بدي أحكي لكم شوي عنها. اسمها Movement. بدي إياكم تغمضوا عيونكم بس دقيقة ثانية. فكروا بالإشي اللي جد بيحرك عواطفكم من جوا أكثر إشي. تذكروا، سواء كان طبيعة أو موسيقى أو شخص أو كتاب أو أي إشي. فكروا بهذا الإشي مع الأغنية. I still watch you when you're grooving, as if through water from the bottom of the pool. You're moving without moving, and when you move, I move. When you move, I'm put to mind of all that I wanna be. When you move, I can never define all that you are to me. So move me, baby, shake like the bough of a willow tree. You do it naturally, you move me, baby. So move me, baby, like there's nothing left to prove, nothing to lose. You move me. Move like gray skies, move like the bird of paradise, move like an oxide that comes out at night. So move me, baby, shake like the bough of a willow tree. You do it naturally, you move me. So move me, baby, like there's nothing left to prove, nothing to lose. You move me. غير ال mood. وعدتوني ترقصوا. I keep trying to decipher your encrypted heart. In the way you love, you find it out again when you're scared to trust. And I keep finding clues, all. 3, 4. I never thought you'd keep me coming back more. I never thought you'd keep me guessing what you came here for. I never thought you'd keep me coming back more. I never thought you'd keep me guessing what you came here for. I'd be lying if I said I knew what to expect. With no regrets, it's just the way things are left unsaid. And I keep finding clues all lead me to you. 'Cause you only know how to talk in code. I never thought you'd keep me coming back more. I never thought you'd keep me guessing what you came here for. I never thought you'd keep me coming back more. I never thought you'd keep me guessing what you came here for. No matter what I do, leads me back to you. I'm trying my best to get over this mess. We can't resist feeling like this. I never thought you'd keep me coming back more. I never thought you'd keep me guessing what you came here for. I never thought you'd keep me coming back more. I never thought you'd keep me guessing what you came here for. زقفوا معاي. Woo! والله طلعتوا ما بتستحوا جمهور، ما قصدي هيك. اشي منيح، اشي ايجابي، بتعبروا عن حالكم. بالعكس الطاقة الإيجابية بتجنن. شكرا. في جمهور أونلاين، في عنا إحنا live stream صح؟ للجمهور اللي أونلاين إن شاء الله عم تكونوا عم تنبسطوا. غريب أحكي مع حدا أونلاين فيش رد، بس شكرا وإن شاء الله عم تنبسطوا. إيش الأغنية الثانية عمر؟ ضيقة شوي. الأغنية هاي لما تحسوا حالكم مربوطين بإشي أو إشي عم بربطكم، أي إشي بحياتكم، الطريقة الوحيدة تتخلصوا من هذا الشعور تحرروا حالكم بحالكم، تحرروا نفسكم بنفسكم. هاي الأغنية اسمها مزار وبتعبر عن هذا الشعور. سندك وعد مزور، في بعسلك سم بتسرب، في بألمي حب مش قادر يتغرب، في بسندك وعد مزور، في بأملي شك مش قابل يتروض. طلع طرف لساني بتحبس ببركان، حرة بأغاني والوحدة ضل مزار، صورة مرسومة ببالي تأكد اللي كان، الواضح مخفي والواقع بنهار، كل كلمة بتخفيها تبني حقيقة بسجن أسرار. كان الصمت حرية ما بتبقى. طلقة طرف لساني بتحبس ببركان، حرة بأغاني والوحدة ضل زار، صورة مرسومة ببالي تأكد اللي كان، الواضح مخفي والواقع بنهار. كل كلمة بتخفيها بتبني حقيقة بسجن أسرار. كيف كنت أمشيها بعكس التيار. كل كلمة بتخفيها تبني حقيقة بسجن أسرار. كيف كنت أمشيها بعكس التيار. كل كلمة بتخفيها تبني حقيقة تاركني أحتار. كيف كنت أمشيها بعكس التيار. هاي الأغنية كتير تعني لي ومزار موجودة على المنصات الموسيقية، طلعت من شهر 3. و يعني انتوا شكلكم بتحبوا الرقص وبتحبوا الروك وبتحبوا الهادي وبتحبوا الانجليزي وبتحبوا العربي، بتحبوا الموسيقى. هذا اشي كثير بسطني، لانه الموسيقى اللي انا بكتبها بحب اسوي تجارب جديدة بكل مرحلة. فان شاء الله هلا كمان شوي بتسمعوا الاغنية الجديدة اللي جاي. بس هلا رح ارجعكم لورا شوي. هاي كتبتها زمان الاغنية، اسمها Cold Water، وحلمي فني رجع على ال stage. إن شاء الله أتذكر كلماتها. هي بتحكي عن كيف تسامح نفسك. Sorry قطعتك، تفضل. I couldn't look at my reflection, 'cause I heard what it would say. I didn't give enough attention and I wouldn't be okay. Ooh. I chose to let you go. I tried to outrun the pain, like trying to stay dry, standing under pouring rain. Cold water seeps into bone. I crumble like salt and you sink like a stone. I'm still short on the penance I owe, my love. Couldn't look at my reflection, 'cause I heard what it would say. I didn't give enough affection and I wanted you to stay. Won't you forgive me now? try to outrun the pain, like trying to stay dry, standing under pouring rain. Cold water seeps into bone, crumble like salt and you sink like a stone. I'm still short on the penance I owe, my love. Like leaves of spring, thought I was brave, but I just fall to the ground when seasons change. Only trees can make it through the winter. It was you all along. Cold water seeps into bone. I crumble like salt and you sink like a stone. Ooh. Da, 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 da. هنا ملحس safety hazard. شكرا، شكرا حلمي. كيف شعوركم؟ مستمتعين؟ كيف اللي عم بيصير ورا؟ كيف شعوركم انتم؟ كيف الرسم؟ مركزين. Oh, wow, thank you so, so, so much. Thank you. Oh, how we love, oh, how we fight, shipwrecks and waves, all through the night, with nothing left, there's nothing to lose, no shelter in sight, we're swept by the tide. There's a sadness, it sits on the corner of your smile. I see the light shift when I tell you that I will love. I will love you. I will love you tomorrow. ما أحلى المنظر، ما أحلى المنظر، بتجننوا. Oh, how we love, oh, how we hurt. No sleep tonight in this room full of words. We know it's lost, and I hear you sigh. I'm all emptied out. I can't cry. There's a sadness. It sits on the corner of your smile. I see the light shift when I tell you that I will love you. I will love you. I don't know where we be strong. We can be brave and say goodbye. You say you're okay, but you can't hide. Hide. There's a sadness. It sits on the corner of your smile. I see the light shift when I tell you that I will love, oh, I will love you. I will love you. I will love you. I will love you tomorrow. الأغنية هاي رح تنزل شهر 7، سما نضل نعيد بأزمة أفكاري، مش عم بيجيني النوم، بمشي عالهادي كل خطوة تضيع يوم، بشتاق محلى السكون وبموجة جنون بطول السما، بضوي الفضاء وبلحق ورا كم لحظة هنا، ونضل نعيد. بالصمت العالي بين الأصوات بدوب، يا طولة بالي وينك وقت الغروب، بخاف محلى السكون وموجة جنون بطول السما، بضوي الفضاء وبلحق ورا كم لحظة هنا، ونضل نعيد. ضل نعيد. ضل نعيد. نضل نعيد. اللي عزف عود على هاي الأغنية طارق الجندي. نضل نعيد. نضل نعيد. لما جبت طارق الجندي على الاستوديو، هو عازف عود رهيب، قلت له بدي عود على أغنية dance، حكى لي أنت مجنونة، بس okay. آخر أغنية، هاي الأغنية الأخيرة. شكراً كثير على حضوركم وطاقتكم الإيجابية وللمؤسسة. الأمسية الموسيقية بالنسبة لي كثير استمتعت فيها، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا كمان. اسمي هنا ملحس، شكراً. بزمن حنون، ناسي ريحة الياسمين ترسم بسمة على الغيوم. ضاع الوقت وفرصتنا نتغير بلحظتها، بهمسة شك فكرناها تتعدى. هذا كان يوم وهذا يوم، ناسي كيف كنا عايشين بزمن حنون، وناسي ريحة الياسمين ترسم بسمة على الغيوم. ما فينا نستنى ونتغنى باللي راح بغمضة عين، كل شي صار بينتسى. هذا كان يوم وهذا يوم. سمعنا مستقبل جديد، حياتنا تاريخ بعيد. سمعنا بمستقبل جديد، حياتنا تاريخ بعيد. ناسي كيف كنا عايشين بزمن حنون، ناسي ريحة الياسمين ترسم بسمة على الغيوم. شكرا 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 شكرا.